السلام عليكم حباباتي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبتكم واحد التحلية تاع les tartelettes بالكريمه. هنا عندي زوج كاس وكاس واحد اخر ماشي معمر بزاف تاع الحليب. نزيد له مغرفه تاع نشا ومغرفه تاع سكر، نحركوهم هكذاك بالبارد كما راكم تشوفوا. نزيدو حبه بيضة، انا déjà درتها داخل، ومن بعد نحركوهم هكذاك في البارد، ومن بعد نحطوهم على نار هادئة، نحركوهم حتى يثقل الخليط. كي يثقل لنا الخليط نحركو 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 حتى يثقل. كي يثقل لنا الخليط نحيه. هاوليك ثقلنا الخليط، بدا يثقل كما راكم تشوفوا. دوك نديروه في اناء، بعد نغطيه بالبلاستيك، بعد نحطوه في الثلاجة يبرد لنا. دوك هاو برد لنا ونحيناه، و les tartelettes تاوعي déjà وجدتهم. نحركوه هكذا، ومن بعد نزيدو له كاس تاع شانتي، نزيدو كاس تاع شانتي ونضربوه. راني ندير بالتدريجيا يعني، mais طار لي كاع شانتي. شوفوا كيفاش خرج الكريمة تاعي، خرجت الله الله ما شاء الله. دوك نبداو نديرو الكريمة تاعنا كيما نحبو، كل وحده كيفاش ديرها. انا درتها هكذا كيما راكم تشوفوا، همليك ديروهم كاع هكذا، نزينوهم. وحده اخرى نديرها هكذا شغل بومبي هكذا. هذيك شغل des roses وهذه شغل bombé. نزيد لهم شوية فراوله من فوق، والتحليه تاعنا راهي واجدة. وشهيتكم في الجنة، جربوها وجات بزاف بزاف بنينه. حنا رانا في رمضان، اولادي والله ما شبعوا منها، جات بزاف بنينه، والكريمه هذيك بزاف بنينه. نقول لكم الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. تابعوني، ما تنسونيش بال partage وال j'aime وال commentaire. بقاو على خير.